نارا لما بين يديها وما خلفها موعظة للمتقين إذ قال موسى قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قال ربك يبين لنا ما وهي قال إنه يقول إنها مراتنا خالق على ذكر عوان بين ذلك فتعلوا ما تؤمرون قال الله قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها كسوف العظيم قالوا لنا ربك يبين لنا ما هي إنها نشاء علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة هلوان بصير قال تصبر مسلمة لا شيء فيها قال كانت الحق أنا بقرها وفعلون وإن قبلت الإنسان فكنا ضربوا ببطنها كذلك يحيي الله الموتى ويريد آياته لعلكم تعقلون من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق ويخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله والله يغفر عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض وقالوا أحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم ولا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أمام الجاهل لا يعلمون وويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من الله اشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كذبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون قل أتخذتم عند الله أهدا فلن يخلق الله أهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون ولا من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذا قلنا ميثاق بني إسرائيل لا تعلمون إلا الله وبالوالدين إحسانا والقربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان أن يأتوكم صاغا تقاتلهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض وما جزاء من يفعل في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب والله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة لا يفضل عنهم العذاب ولا هم ينصرون ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا القرى والفق من لعنهم الله بكفرهم فقليلا لا يؤمنون ولما جاءهم كتاب من عند الله سبحان الله
وكانوا من قبل يصدقون الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به ولعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباطل وللكافرين عذاب مهين وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما براءه وهو الحق مصدقا لما معهم والكلمة تقتل الأنبياء مؤمنين ولقد جاءكم موسى بالبينات فاتخذتم ولعبدنا مما عليه ظالمون وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا واشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين وإن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يودون أحدهم البصر وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكالا فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون وكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم وأكثرهم لا يؤمنون ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين اوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا يضرهم ولقد علموا من اشتراه ما له في الآخرة من خلاق وقد بئس ما شروا به